والله السيف والله. لا لا لا. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع مختلف لكن في Rocket League. اليوم راح نلعب بالجوال مثل ما تشوفون، Rocket League Sideswipe. لعبة Rocket League نزلت على الجوال اخيرا، فيمديك تسوي login بحسابك الرئيسي، لازم يكون Epic Games. فبسم الله خلونا نبدا، وبسم الله خشينا الحساب. والله متحمس مرة. Okay، welcome to Rocket League Sideswipe، this brief tutorial. انا next next. الحين اروح كذا بس، واروح كذا، واروح كذا، واروح كذا. Okay، ال boost شوفوه اللي على اليمين، وهذا اللي يحرك. حلو، هذا هو ال boost. والله حركتها يعني حلوة صراحة، والله توقعت بتكون سيئه بس not too bad. اوه كذا دخلت في المرمى، ايش الحماس. Okay كذا الطيران جوي. لا خلص ال boost عاد، روح هنا. Nice nice. الله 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 الله، وارجع هنا. يا ساتر. وبسم الله ودينا على 1 v 1، نشوف كيف النظام 1 v 1، وبعدين نلعب game 2 v 2. بسم الله. جيزمو، هل انت جاهز يا جيزمو؟ لا لا لا، هجت هجت شباب. اوه ما تدخل سيارتي في سيارته. Okay، ووب القوم. Nice، اول هدف. نحتفل. اوه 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 يا double touch، damn double touch. شرطة. يا ساتر ايش قاعد تصير؟ بيجيبها؟ والله جابها. لا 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 لا. الو وين رحت انا؟ Okay يا ساتر الطيران وش ذا؟ لا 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 دخلت في المرمى. لا لا لا. والله شباب كانت فكرة اني ارقيها فوق وبعدين ceiling، يعني الله ما في اي ceiling في الموضوع. رد سريع. يا ساتر يا ساتر. والله رديت عليه على طول والله. يا ساتر. اوه شوف الكورة كيف صارت قوية. Damn والله عرفنا له، والله عرفنا لها. يا ساتر يا ساتر، والله جلدناه جلد ضعيف. Forfeit من اول game. Yes yes الحمد لله، اول game على طول كذا جلد و double touch. حط play 2 v 2، نشوف كيف الوضع. في سله بعد. نجرب السلة بعد معكم، نجرب السلة. اتوقع السلة تكون افضل اتوقع. خشينا ال game، يا رب 2 v 2 يكون افضل، مع ان الملعب صغير يعني ما ادري شلون بيصير 2 v 2، بس نجرب. ها وين 2 v 2 في الموضوع؟ هذا وشو؟ الله 2 v 2 وين شبابي؟ يا ساتر والله جلدت، والله جلدت. لا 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 هنا انجلدت. ايوه ايوه. لا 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 غصب الوضع يعني. اعطاني ال dub جوي، حتى الاحتفاليات فيه موجودة. اوه اوه nice، والله سويت flip جامد. هدف ان شاء الله هدف. لو ضيعتها والله، تحكم صعب شباب. الله nice nice nice، والله جلد يا شباب. انا بعرف 2 v 2 وين بالموضوع اللي قبل شوي، حرام عليكم دخلت والله. اوه damn والله damn. يا ساتر. اللي بعده. لا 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 هذه على مرمانا. لا لا والله ليش اطير انا؟ نجرب نبلك الحين، نمشي مشي عادي بعدين اوب. لا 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 okay لا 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 شكرا والله انك خلصت، شكرا. اوب لا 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 اوه ال save. لا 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 جبنا العيد. والله كان save جامد يا عيال، بالعكس والله كان save. لا في العارضة. لا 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 مو مرة ثانية تكفى. الحمد لله. يا ساتر. لا صدها. What the heck كيف صدها؟ لا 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 بيجحفلني. لا لا damn وش ال drag؟ ادري drag ولا ايش، بس والله العظيم جامدة صارت، والله جامدة. لا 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 والله يا ال block. لا. اهم شيء الفوز شباب. والله game كان صعب صراحه، جبت 3 اهداف، بعدين هجت فيني، جبت الهدفين بمرماي، مدري هدف بمرماي، لكن الحمد لله winner winner. جرب game السله، بسم الله. Rocket Pass اعطوني اشياء nice، اعطوني اوه، Rocket Pass حقه غير. المفروض في code item shop شباب. هنا في free، nice، هديه free، pork pie، ما ادري ايش ذا. بسم الله، نجرب السله. اوه، انا حاط انه يدخلني 2 v 2 او 1 v 1، سيت صح اللي تحت. الحين نخش سله، game اخير، نشوف كيف اللعب وكيف الاداء. يا رب ان اخوي اللي معي، يا رب انه يكون كويس. home team، away team. يلا يلا، ورينا خصم. okay، اخي ما ادري هم بتات ولا وش، بس ان شاء الله انا اوه، نسيت ان الكره تطير، نسيت. nice خوي، لعب يا مجنون. شلون اقول nice shot؟ هذا وش هي؟ nice shot. يا عيني خوي، وش المعرق؟ بتفرج شباب، بتفرج، والله شكلي بتفرج. وش المعرق؟ nice والله. لا لا لا، مين جاب هدف؟ assist زرف هدفي، شكرا والله. لا، شكله مو bot شباب، شكله مو bot. ما ادري ايش تدخل، بس يعني والله صعب، والله صعب خوي. ايوه، المفروض اني زرف الهدف، والله المفروض يعني، بس صدق شباب فرفت ليه؟ نبغى نستمتع، الله ياخذ ليسكم. ناخذ game ثاني، ما يصلح كذا، ما يصحش. نسيت والله نسيت. ايوه، كيف كذا؟ كيف قاعد يطير؟ كيف قاعد يسوي freestyle خوينا؟ هذا bot، واضح انه bot هذا. يا ساتر يا ساتر، خوينا مأفك، خوينا مأفك والله، في تقدم بحركات. العب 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 العب. والله مو بجايبها، مو بجايبها. خويه، خوي ملقوف، خوي ملقوف صراحة يعني كانت هدف اصلا. لو لو لو، لو. يعني خوي والله السيف والله. أوه. لا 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 لا، مستحيل مستحيل، يا ساتر يا الله، حرام تضيع والله حرام. يا الله يا ملقوف، والله ملقوف خوينا والله. ان شاء الله هدف، تكفى خلها. اي يلقم والله بعد الحركه اللي قبل شوي من ال save. يا ساتر يا ساتر، والله حرام تضيع. جنب reset خوي يا نكبه. لا لا، انا مش بتاعتي الكلام ده. اسيف اسيف. لا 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 لا، والله خوي ملقوف، والله ملقوف، صك فيني الكرة. okay خوي، لا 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 لا، على مرمان، على مرمان يا ابني. ايش في ذا؟ لو مستحيل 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 يا الجحفلة. لا لا مستحيل والله مستحيل. لا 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 لا، يوه والله العظيم جلدت جلد، والله والله جلدت جلد خوينا، مع اننا كبنا بس جلود. تكفى، لا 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 لا، يا عيني والله يا شوته. لا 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 يا خوي، الله ceiling يا ابوي. تكفى تكفى، لا تكفى خوي، طق اي شيء، ولا في شكلك طق. والله ان خوينا ناكبنا يا عيال، والله خوينا ناكبنا، كنا جالدين صح. نلعب 2 v 2، نلعب 2 v 2 game اخير، لان ما لعبنا 2 v 2 ابدا بدون سله. فبسم الله ناخذ الجوائز ونطلع سريع. والله جد فيها متعه، يعني ما توقعت كذا ابدا. نشيل هذا ونحط 2 v 2. بسم الله، جربوا العبوها واحكموا بنفسكم، والله العظيم شيء رهيب للامانه. joining، يلا بسم الله بسم الله. يعني يا خوي ولي شو طقه كذا، شلون طقه كذا، ما ادري والله ما ادري. أوله لا لا لا، مستحيل مستحيل اللي قاعد تصير، مستحيل مستحيل اللي قاعد تصير، مستحيل. لا ما تصدق، تكفى. لا خوي ايش هذا؟ يا حرام والله كانت حلوه والله. نظام ال boost رهيب والله. ما عليه ما عليه، close 1 ما close 1. ايوه ايوه، ووب زرفت الهدف والله. nice والله nice يا خوي. what save، nice shot. ايش فيه؟ ايوه ايوه ايوه. عطى jump reset. ما عليه ما عليه يا اخوي، ما عليه. يا ساتر، block block، لا لا لا، مو block الارض، امزح. والله جابها. Sorry. والله العظيم بالغلط شباب، والله بالغلط. ايوه ايوه، جول. حرام. ولا الشقلبه ذي close 1. والله بعض الايام يكون صعب مرة يا اخي. Damn يا حبيبي، damn damn، Thanks بسرعه. والله damn الجحفله، مو بجحفله، overtime. شوف الهدف كيف، والله damn يا شيخ. شوف الجوائز اللي جتنا، عندنا Rocket Pass، عندنا اشياء حلوة والله. Package، نفتح ال package، اضغط عليه ضغطه، بسم الله. Sky blue، okay. اعطونا 200 وذا 220، nice. والله ما ادري ايش هذا، بس nice اعطونا ذا، والله nice. في اشياء حلوة شباب، في اشياء في هذا بعد. شوف item shop معنا 920، damn. هذا عندنا ب 1800، ما ادري ايش هذا ال title، هذه ب 3200. عموما الامانة استمتعت، فان شاء الله انكم استمتعتوا، يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. لا تنسوا كود VSL في ال item shop، Rocket League Exchange VSL، وفي نمشي VSL. يعطيكم العافية. نمشي عندهم تخفيضات حاليا، اعلان على السريع، عندهم تخفيضات الحقوا عليها. ان شاء الله استمتعتوا، وراكم على خير، في امان الله، السلام.